السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن: حروف المد واللين. تا فتح واو سكون تو، تا فتح يا سكون تي، تو تي. ثا فتح واو سكون ثو، ثا فتح يا سكون ثي، ثو ثي. دال فتح واو سكون دو، دال فتح يا سكون دي، دو دي. ذال فتح واو سكون ذو، ذال فتح يا سكون ذي، ذو ذي. را فتح واو سكون رو، را فتح يا سكون ري، رو ري. زا فتح واو سكون زو، زا فتح يا سكون زي، زو زي. سين فتح واو سكون سو، سين فتح يا سكون سي، سو سي. شين فتح واو سكون شو، شين فتح يا سكون شي، شو شي. صاد فتح واو سكون صو، صاد فتح يا سكون صي، صو صي. ضاد فتح واو سكون ضو، ضاد فتح يا سكون ضي، ضو ضي. طا فتح واو سكون طو، طا فتح يا سكون طي، طو طي. ضا فتح واو سكون ضو، ضا فتح يا سكون ضي، ضو ضي. لام فتح واو سكون لو، لام فتح يا سكون لي، لو لي. نون فتح واو سكون نو، نون فتح يا سكون ني، نو ني. همزة فتح واو سكون أو، همزة فتح يا سكون أي، أو أي. با فتح واو سكون بو، با فتح يا سكون بي، بو بي. جيم فتح واو سكون جو، جيم فتح يا سكون جي، جو جي. حا فتح واو سكون حو، حا فتح يا سكون حي، حو حي. خا فتح واو سكون خو، خا فتح يا سكون خي، خو خي. عين فتح واو سكون عو، عين فتح يا سكون عي، عو عي. غين فتح واو سكون غو، غين فتح يا سكون غي، غو غي. فا فتح واو سكون فو، فا فتح يا سكون في، فو في. قا فتح واو سكون قو، قا فتح يا سكون قي، قو قي. كا فتح واو سكون كو، كا فتح يا سكون كي، كو كي. ميم فتح واو سكون مو، ميم فتح يا سكون مي، مو مي. واو فتح واو سكون وو، واو فتح يا سكون وي، وو وي. ها فتح واو سكون هو، ها فتح يا سكون هي، هو هي. يا فتح واو سكون يو، يا فتح يا سكون يي، يو يي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.